اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. سلام حبيباتي، سلام خواتاتي في الله، سلام أسرتي الثانية. اليوم جيتكم بالكرواسون، كرواسون اللي جا طري وهشيش وبنين، وان شاء الله تبعوا معايا والوصفه تاعي تنال الاعجاب تاعكم حبيباتي. اول حاجة جبناها، جبت هاد القصعه تاعي الصغيرة اللي غادي نخدم فيها، كنت دايرة فيها 3 كيسان فرينه. دوك نوريكم الكاس انا اللي عندي كيفاش داير. كنت دايرة 3 كيسان فرينه وزدت عليه الفرفاره، زدت عليه قد مغرف كبيرة، كيما نقولوا ماشي مغرف كبيرة معمره مقبه، لا ماشي bombée، نصها هذا مكان تاع فرفاره، parce que غادي نديرو الخماره. المهم وزدت عليها 4 مغارف سكر، قد مغرف. من بعد ضفتها دوك تشوفوا، لانه احنا بزاف نبغوا الحلاوة، ما باليش لا نتوما كيفنا ولا لا. هو يعني عموما اللي ما يبغيش السكر بزاف ما يكترش. ودرت قد مغرف كبيرة مايزينا ناشا. وتاني كما راكم تعرفوا وتعودتوا عليا، انا toujours نبغي نصفي الفرينة وهاد الصوالح كاع باش ما نصيبش فيهم هذوك الحبيبات اللي خسروا لي العجينة تاعي من بعد. المهم خلطت كاع هذوك المواد الجافه، ومن بعد كنت حاطه هنايا كان عندي كاس ونص حليب، ما ضفت له لا ما ولا حتى حاجة. نتوما لما كاش عندكم الحليب تنجموا ديروا الحليب هذاك المجفف لحظة كيما نقولوا حنا لويا ولا، وتزيدوها في الماء تضربوها وديروها. المهم ضفتها وكنت دايرة عليها الخماره، وكنت دايرة عليها مغرف كبيرة bombée خمارة، وكنت دايرة قرصة ملح. خليتهم كيتفاعلوا مع بعض، ضفتهم وضفت حبه بيض كاملة بالصفار بالبياض. ومن بعد ضفت عليها ربع كاس زيت، راني موجداته mais انا كنت نسيته هنا، مزيان تفكرته في الاخر. هذا مكان، وقعدت نلم غير بصباعي، ما قعدتش نعجن فيها او لا ندلك فيها. انا دائما العجينة تاعي باش تجيني خفيفة وشابه ما ندلكهاش. المهم كراكم تشوفوا خلوها طرية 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 تلصق في اليد. المهم هنايا c'est bon خليتها ساعة كاملة. هنا كنت خرجت لها كاع الخمور تاعها وخرجت لها كاع الهواء تاع الخميره، ومن بعد جيت نوريها لكم. يلقت هبطوا لها كاع الخميره تاعها الهواء. المهم هنا كنت موجده، كنت موجده المايزينا اللي هي الناشا، وكنت موجده البيض، كنت عفوا موجده صفار البيض ودايره عليه قهوة. انا كانت بقيت لي قهوة درتها تعطي اللون، تمد له واحد اللون شباب بزاف، دوك تشوفوا معايا من بعد في الاخر ولاكم شفتوه في الاول. المهم ومن بعد جبت انا هاد العجينة تاعي، قطعت لي 6 تاع البولات كما راكم تشوفوا، 7 عفوا كبار. فانا طبعا شادرت قسمتهم على 3، قسمتهم هكاك في الاول على 7، ومن بعد كي ورقتهم قسمت العجينة تاعي وهي هكا مورقه على 3، كيما نقولوا حطيتهم في ال congélateur بردوا شوية، ومن بعد عاد باش بديت نخدم بيهم. دوك تشوفوا معايا الطريقة. دوك نحل معاكم الاولى بالوراقه ولا الحلال، كل واحد كيفاش يقول له. خواتنا في الجزائر وفي الشرق وكاع يقولوا له الحلال، اللي نحييهم نقول لهم بنات بلادي ونموت عليكم وين ما كنتو 58 ولاية. المهم احنا كاع بنات الجزائر فحلات، ربي يبارك لنا يعطينا الصحة ان شاء الله. اللي ما تزوجتش ان شاء الله ربي يعطيها ولد الحلال، واللي راهي مخطوبه ربي يكمل لها، واللي ما عندهاش دراري ان شاء الله يا رب العالمين ترزقها وتعمر حجرها يا رب العالمين وتفرح كيما اليوم يا ربي. المهم حبيباتي، واللي ما زالت عزبه ان شاء الله ربي يرزقها بولد الحلال. المهم حبيباتي، ومن بعد حليت الورقة الزوجة، العجينة عفوا الزوجة، بديت نورق فيها هكا، كنزيد في المايزينا. شوفوا المايزينا تخليها خفيفة خفيفة وتورق لكم حبيباتي. انا هنا كنت دايرة الزبدة، كنت مذوبتها على نار هادية كاع، ذوبتها ماشي خليتها تغلات غير قد ما دابت لي باش نزيدها هكا ما بين كل عجينه واختها. ها شوفوا ورقت الثانية وحطيتها. المهم غادي نكمل بهذه الطريقة حتى اللي نكملهم في 7. طبعا انا هذه ما غاديش نديرها كاع complet ونبدا نقسمها parce que كبيرة بزاف، انا قسمتها على 3. انا هاد ال quantité تاع 3 كيسان كبار قطعت لي 3 تاع العجينة تاع التوريق، ورقتها ومن بعد قطعتها على 3 ووليت نجبد، كنت درتها في les sachets وليت كيما نقولوا نجبد بالوحدة. جبدت الاولى خدمت بها، عاود الزوجة، عاود الثالثة. المهم هنا انا كنت عاد نورق فيهم وندير لهم في الزبدة، لازم ديروا الزبدة هكا. طبعا حبيت نقول لكم واحد الحاجة حبيباتي، حنا هنا في مصر ما لقيتش كاع الزبدة تاع التوريق، حنا في الجزائر راهي متوفرة. اي متوفرة الزبدة تاع التوريق، فانتوما الا عندكم الزبدة تاع ورق ما يكون احسن، زعما احسن كاع من هاد الزبدة باش تجيبيها وتذوبيها كاع، تخرج لكم النتيجة ولا اروع. المهم ومن بعد وليت نكمل هكا بهاد الطريقة. ومن بعد حبيباتي انا ما كملت لكمش كاع من حتى للتالي، ما كملتش قطعتها معاكم حتى للتالي، parce que جات عندي وحده la famille تاع وليد، جات ربي يحفظها، جات تطل عليا، فانا قطعت معاها. فدوك تشوفوا شوية نقصت لكم من الفيديو parce que روحت جمعت معاها، حشمت، اكو فاهمين احنا جزائريات نحشموا، لازم نجمعوا مع الضيف ونوجبوا له وكل شيء، فما جاتنيش باش نجيبها معايا الكوزينة وكذا. شوفوا هاي العجينة تاعي بعد ما كملتها كاع درت لها كاع هكا 7 وراقي كاع، وكل ما بين كل عجينه وعجينه ندير ورقة، بقات لي وحده تقريبا، هادو 6. من بعد دوك نحلهم كاع بالحلال تاعي، دوك نقسمهم بين 3 كيما راهم، ومن بعد عاد باش نبدا نحل فيهم بالحلال تاعي بالوراق، حنا نقولوا له الوراق في الغرب. ومن بعد نبدا كيما قلت لكم طبقتهم ودرتها في congélateur وبديت نخدم بيها. ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة، والله العظيم سهلة مهله. انا يا حبيبتي نموت على الكرواسون، على بالكم هذه الخطرة كي رحت للجزائر كنت كل يوم نقول ماما ربي يحفظها ويطول في عمرها، كل يوم تقريبا نقول لها ماما حنبوك اني باغية ناكل كرواسون. شوفوا صباح مع العشية كرواسون، صباح مع العشية. حتى هي قالت لي شرع عاجبك فيه، مانيش عارفه انت شرع عاجبك فيه، قلت لها الله غالب نبغيه. المهم شوفوا هنا كنت قسمتها، راني ديت قسمتها بهاكا بهذا الطول على شكل هكاك طويل، وتخلوا السمك ماشي رقيق بزاف وماشي غليظ بزاف، تخلوه شوية كيما نقولوا باش تجيكم على الاقل شوية مورقه من الداخل، الا رققتوها ما غاديش تجي مورقه. ايا ومن بعد بديت هكاك نقطع في المثلثات. شوفوا جاتني ساهله الخدمة. شوفوا هذه هي حبيبتي، هذه الاولى، مازال زوج في ال congélateur. كيما هذه كنت كل ما نكمل كيما نقولوا كمية نجبد الزوجة، كل ما نكمل نجبد الثالثة حتى اللي كملتهم كاع. المهم حبيباتي انا نجيب لكم les recettes الساهلين اللي ما فيهم بزاف زيوت، اللي ما فيهمش بزاف بيض، ولا اروع. اللي يبغي كيما نقولوا يدير حاجة ما يكونش عنده بيض بزاف ولا زبدة بزاف ولا تاني تجيه حاجة شابه، هي القلب، هي كي يكون قلبك حامي وتبغي تديري ديك الحاجة تجي شابه، لازم تجي شابه. المهم حبيباتي جربوها والله العظيم غير تعجبكم. ما تنساونيش طبعا من اللايكات والاشتراكات، وديروا les partages كاع les vidéos تاوعي حبيباتي. تفاعلوا معايا كما اول مرة كنت في الجزائر، المشاهدات قلت عندي، انا والله العظيم اني نتعب بزاف في هذه الفيديوهات، اني نحاول كيفاش ندير لكم الوصفات. على بالي نتوما تبغوا التحواس تبغوا، والله العظيم يا البنات نهار اللي نويت نخرج نشري، كانوا خاصيني صوالح، خرجت كيما نقولوا نخرج نشريهم، بدات انه تصب عليا الشتا وغبنتني، وزادوا الصغار غبنوني كانوا معايا، فما صورت لكمش. بغيت نديكم معايا بزاف بلايص هنا، بصح ان شاء الله كي ما يكونوش معايا ولادي، راكم تعرفوا اللي عندها الاولاد ما تخرج بهم حتى في بلاصة، يغبنوني يبداو يجروا لي وهذا. المهم حبيباتي بديت من بعد هنا كان عندي حبه بيض كنت دايرت لها قهوة، كان عندي قهوة زدتها لها القهوة مع الصفار البيض تمد داك اللون الشباب كما شفتوا في الاول. من بعد بديت هكا كندهن فيه، هنا كنخمر شوية، دهنته وزدت خليته تاني اخمر. كنت محمية انا الكوشة تاعي، محميتها ومن بعد طفيت عليها، ومن بعد غطيته ودخلته في وسط ديك الحرارة، زاد خمر عاد طيبته. المهم حبيباتي هاي النتيجة قدامكم. شوفوا هنايا شغل tellement الخمر وال four تاعي كان حامي بزاف، فشوفوا لصق في بعض سمن خمر بزاف وسمن. نتوما الا كان عندكم بلاطو كبير على هذا ديروا على كيما نقولوا كبير على هذا وبعدوهم على بعض. المهم هاي حبيباتي كرواسون تاعنا اللي دهنتها بالحسل هكاك في الوجه باش تبان هكاك تعطي داك هذاك اللون الشباب. شوفوا القهوة مع عفوا صفار البيض، اللون اللي تمده للكرواسون، واحد الريحة واحد الطعم ما نحكي لكمش والله العظيم ماني نشكر في روحي يا البنات. جا مورق من الداخل وخفيف وقطن، ودا زائد الطعم تاعه. شوفوا النتيجة معايا حبيباتي، عينكم هي اللي تحكم. شوفوا مورق من الداخل وخفيف. نتمنى بانكم تجربوه وتكتبوا لي في ال comment، تدعوا لي دعوه شابه من قلوبكم حبيباتي. دعوا لخالتي بالشفاء. بالله عليكم تدعوا لها بالشفاء يا رب، اللهم اشفيها شفاء لا يغادر سقما يا رب العالمين، وترجع كما كانت يا رب العالي. المهم هذه هي حبيباتي، هذا هو عفوا الكرواسون تاعي اللي راه يشهي شهي شهي، فعلا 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 تحفة. ما تنساونيش تفاعلوا معايا كما اول مرة، ديروا لي بزاف لايكات وبزاف اشتراكات، وديروا لي ال partager كاع les vidéos تاعي باش يوصلكم مني كل جديد. اهم حاجة تدوسوا على الفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، اي حاجة توصلكم. نتمنى بانكم يا حبيباتي تتفاعلوا معايا وتفرحوني كما اول مرة كنتم مفرحيني ومازال مفرحيني. بحبكم في الله، نموت عليكم بزاف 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 بزاف. المهم حبيباتي والله العظيم اني ناوية ندير لكم بزاف بزاف جولات هنايا في اسكندرية وكل شيء، mais كيما قلت لكم ان شاء الله جايين هاد الجولات بامر الله. طلبوا مني، شوفوا نتوما شراكم باغيين جولات، باغيين كيما نقولوا روتينات تاع الوصفات تاع الاكل تاع الحلاوة، نتوما شوفوا قولوا لي وانا ندير لكم نتوما شتحبوا. المهم حبيباتي بحبكم في الله، سلام.